بكم مجددا في القناة ديالي، قناة الطب البديل والتداوي بالأعشاب. أولا كنبغي نشكركم جزيل الشكر على التشجيعات ديالكم والدعم ديالكم، فبها أنا واقفة مستمرة، وكل يوم كنعطيكم إن شاء الله إفادة جديدة اللي غادي تفيدكم وتغنيكم على الأطباء. وصفات من الطب البديل من المطبخ ديالنا اللي ما كيخلاش، عندي مكونات ما كتخلاش من أي منزل. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه هائله لعلاج الروماتيزم وامراض الركب. هذه الوصفه هذه فهي معروفه لعلاج الامراض الروماتيزم والركب. كيف ما قلت لكم، هاد الامراض هذه كيعانيو منها مجموعه ديال الناس بصمت، شباب، اطفال، شيوخ. ومع الاسف واخا كنتعاطاو الادويه الطبيه ما كتعطيش شي نتيجه اكثر بحال اللي غنعطيكم، بحال اللي غتعطيكم هاد الوصفه هذه، وهي سريعه، يعني غيتبان لكم النتائج ديالها بشكل سريع. هاد الوصفه هذه كنحتاجوا ليها مكون رئيسي واساسي اللي عندنا هنا هو حب الرشاد او الرشاد. كيف ما كنعرفوا هو غني بالحديد والفوسفور والكالسيوم اللي كيحد من هشاشة العظام وكيقوي لنا البنية الجسمانية ديالنا، وبالتالي كيحافظ عليها من التشققات والهرس. كذلك بالنسبة للناس اللي عندهم يعني مهرسين، اصيبوا بكسور على مستوى الارجل ديالهم ولا العظام ديالهم، فكنصحهم بانهم حتى هما كذلك يستخدموا هذه الوصفه. الناس اللي عندهم ضغط الدم المرتفع حتى هما يستعملوا هذه الوصفه هذه لانها كتساعد في تخفيض ضغط الدم. كذلك بالنسبه للناس النساء المرضعات يستعملوا هذه الوصفه هذه، فهي كتساهم في اضرار الحليب في الجسم ديالنا. الناس اللي كيعانيو من الامساك الحاد فيستعملوا هذه الوصفه هذه لانها كذلك كتنفعهم. نبداو على بركه الله. هذه الوصفه هذه كنحتاجوا ليها حب رشاد كيف ما سبق ليا وقلت لكم. هو النبته ديالو كتكون على هذا الشكل هذا، البذور ديالو رقيقه ها هي. وكنحتاجوا الحليب. كناخذوا الحليب كنحطوه في شي اناء، كنضيفوا عليه معلقه صغيره ديال حب الرشاد، يعني كاس بحال هذا، كنوضعوا فيه معلقه صغيره ديال حب الرشاد، كنخليهم يغليو مع بعضياتهم. بغينا نحليوه، هو المذاق ديالو مستحب، يعني ما نحتاجوش اننا نحليوه، ولكن الا بغينا نحليوه كنضيفوا عليه معلقه ديال العسل اولا ملعقه ديال السكر على حسب الذوق ديالكم نتوما. وكنشربوا هذه الوصفه هذه مره في الصباح ومره في العشيه، هادو بالناس اللي عندهم الروماتيزم. اما الناس اللي عندهم الامراض الاخرى فكيكتفيو بكاس واحد سواء في الصباح ولا في المساء، ماشي مشكل. وهاد الطريقه هذه غادي تداوموا عليها 3 ايام ان شاء الله، غادي تحسوا بواحد التحسن بالنسبه للعظام ديالكم وبالنسبه للصحه ديالكم، فهي كيظهروا النتائج ديالها بشكل سريع. كنتمنى انني نكون فدتكم ان شاء الله بهذه الوصفه هذه، وكنتمنى انكم تجربوها وتخليو لي التعاليق ديالكم. مرحبا بالتعاليق ديالكم اللي متعلقه بمحتوى ديال القناه، سواء الايجابيه او السلبيه، فانا كنرحب بها، وبالنسبه لي هي كتحفيز كذلك. ما تنسوش انكم تدعموني وتشجعوني باش نعطيكم وصفات اكثر واكثر، اللي هما كما كتشوفوا جميع الوصفات اللي كنقدم لكم فهي اقتصاديه ورائعه.